الو، لازم نوقف طابور علشان تعطي فرصة. سرع علشان نتكلم. ما صارت هذه. معكم الجوهرة آل سعود، بس علشان قناة الإصلاح واللي ما يعرفك ما يقدرك، نرفزتونا من البداية. مساء الخير لكل السامعين، وأتمنى يا سعد ما تقطع الاتصال لين أخلص كلامي. وهذا اختبار مصداقية شعارك الرأي والرأي الآخر. بصراحة أنا مكلمة علشان أسأل، وش هالصجة اللي عاملين حلنا؟ وش هالإزعاج؟ الحين إحنا خبثة؟ إحنا زمرة فاسدة؟ احترموا أنفسكم، إحنا ما ورانا إلا أنتم، خلصت أشغالنا يعني. وش تبون؟ أنا ما أفهم، بس وش تبون؟ وش تبون أكثر من كذا؟ وش ذا أعطيناكم وجه؟ دولة وسوينا لكم، لميناكم من البر، ركضنا وراكم علشان نقنع فيكم في التعليم، مدناكم بيوت وعطيناكم أراضي ووزعنا عليكم، حتى المدن بنيناها لكم، أول ناطحات سحاب في الشرق الأوسط بنيناها لكم، حتى التبعيات وزعناها عليكم، سواء ما مع تبعية، مدارس وجامعات ومستشفيات، خليناكم زي البشر، وهذه أخرتها؟ رب جريلك ياكلك؟ عفوا بصراحة يعني تو ماتش، فضحتونا فضحتونا بجد فضحتونا. حتى المكتوم بالإمارات فشلتونا معهم، لما أروح دبي يحط لي على قناة الإصلاح ويقول لي اسمعي وش تبغي؟ الحضارة حنا أهلها، الدين حنا أهله، وبعدين أنت يا سعد يعني الحين أنت بتصلح الأمة؟ ما في مطاوع غيرك يا أخي. ناظر ناظر سلمان العودة، ناظر صفر مع إنها أحيانا يزودها، ناظر محسن شحليلة، كلهم مطاوعة وكلهم يقولون للشباب اتقوا الله، يعني بس انت اللي تقولهم اتقوا الله وتصير الفتنة، هذا هم يحذرون من الفتنة. وبعدين انا احذركم، اي واحد يبي يرد ويقول ادبه معي، والله والله ما تلومون الا انفسكم. ترى والله اكلم عمي نايف يقطع عنكم الكهرب، تبون نقطع عنكم الكهرب يعني؟ وبعدين هذا اللي امس شكيب يقول انا ما اقدر اعيش بمهانة، يا اخي اطلع اطلع، من عاجبتك الدولة اطلع، ما حد ماسكك. وبعدين شوف الاسامي، اساميهم مصاص الدماء وابو عجرة، وين انتم؟ فيلم مرعب، قلوبكم سوداء. الله يعزه بس يخلينا، اصلا اصلا انتم انتم لولانا ما صرتوا بشر. وبعدين ابغى اختم بقصيدة، انت معي يا سعد؟ الو، اكملوا اكملوا. يا دارنا تبقين للمجد من زال، ويبقى لنا خيرك على الناس دايم، ويبقى الرخاء دربك على كل الأحوال، ويدوم عزك بالعطاء والنعايم، من عهد أبو تركي إلى اليوم ما زال 100 سنة مجدك يشق الغمايم، وحد ديارك ما شكا طول الأميال، لما الشمل ما زعزعتها العظايم، اليوم في حكم الفهد صيتنا طال، وفي عهد أبو فيصل كسبنا الغنايم، كل الدول تشهد لنا طيب الأفعال، بالشرق ولا الغرب عز ومشايم، اسم السعودية اسم السعودية لها براق وشعال، ورصف علمها مع هبوب النسايم، المسلمين انتي لهم ستر وظلال، ويا سترهم عن كل شر وضرايم، يشهد لها التاريخ والحق ينقال، انك منار العدل وام الحزايم، يا ديرة النخوة وينابع على الطال، شعبك على الهمة تشد العزايم، وما دام آل سعود وما دام السعود ذخرك فلا زال اسمك وسام فوق كل الوسايم. اشكرك يا سعد عشان ما قطعت الاتصال، ميرسي وهاشانتي.